من فلسطين جي down، للعراق جي جي، للبنان جا جا. شرق أوسط، شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. بوش عمال وليد بده شرق أوسط جديد، نفط العراق صدام، يورانيوم إيران، حزب الله لبنان، نصر الله وفلسطين، والعرب قاعدين من قبل قانا هو نفسه ما بعد قانا، مش قادرين نتحرك والحقد والمال بيغلب جوانا، وبنحلم انه نحرر اسرانا بس ما هو الزعامة خربانة. شفنا العراق والحرب والنهب والسلب والخيانات، 5 دبابات اقتحموا بغداد واسقطوها ب3 ساعات. امتى بدها تخلص كل هالمأساوات؟ احنا الشعب، الشعب مصمم على الحياة. شوف اسرائيل طلعت تبرير للتدمير، بتوزع بالاباتشي صواريخ بس بعد المناشير، والجماعة الاسلامية انضمت لبن لادن. اطلع كيف عربي مسلم من برا حقنا حاضن، شرقنا الاوسط انحط خبط وتخربط. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. لبنان تحت النار، فلسطين تحت النار، وإيران وسوريا ما سلموش من القرار، اتهمونا بالإرهاب لعدة أسباب، مقاومة وحرية والعقيدة والإيمان. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيد، عدوان علينا كل يوم عم بزيد، عملية في تل أبيب من حزب الله تهديد، صواريخ خبر الرعد الأسماء عم بتزيد، شردونا بالحارات، عملوا منا عاهات، وزعماء نعولهم بالكراسي ملزقات، طعمونا بالأمراض، قربنا على الانقراض، حياتنا زي ما هي طريق مش مزفطة، القمة الهمة صارت خمة عربية، واللمة لزعمة صارت إبادة شعبية، قرارات فورية لدعم الصهيونية، والشعب من التعب بيقاوم للحرية. جيش شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق أوسط جديد، شرق أوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. من القدس لبغداد لبيروت، الشرق الأوسط الجديد عماله بيموت. شرق جديد عدوان علينا سابع عيد، بيزيد القتل والتدمير لشعب بيبيد. دمروا العراق وهجموا لبنان واتهموا ايران حطوها سوريا انها ارهابيه، ولسه كندريزه بتحلم الشرق الاوسط الجديد. مشاعر العالم صارت زي جليد، وقلوب اطفالنا صارت من قوة الهم حديد. عشان الشرق الاوسط الجديد لازم كل البشر ينهان، مشان نوزع بلادنا كانتونات تان. والوضع انحرف 360 درجة سالب مع التيار انجرف، انباعت الارض والعرض والشرف. شوفوا كيف شرقنا الاوسط العتيق وشرقنا الاوسط الجديد صار كرف. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، مسودة ومبيض بيضتنا بيضة تشققت. شرق اوسط جديد، شرق اوسط عتيق، بالحم والهم والظلم والدم فقست. بيضتنا بيضة جي جي، والبيضة فقست، فقست شو؟ والبيضة طلعت جي جي تاون. من القدس، من فلسطين، ثوار دردكة، شرق أوسط.